السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم أصدقائي الأعزاء. مرحبا بكم في هذه الدردشة وفي هذا البث المباشر لليوم الأحد، نهاية الأسبوع الثامن من شهر أكتوبر لسنة 2023. هذا عبد الرحمن عذراوي يحييكم من كندا، ويتمنى أن نقضوا جميعا أوقاتا ممتعة في هذا البث المباشر. لأن الخلفية مورايا كلشي مقلوب، خلفية جريدة الصحافة. خاصني ندور الهاتف للجهة الأخرى، ولكن ما غاديش نشوف التعاليق ديالكم. إذا نقضيو معنا في هذا أول تجربة بهذا الشكل. المرة القادمة إن شاء الله خاصنا نستعمل جوج ديال الهواتف. إذا مرحبا بالجميع، وسأخصص دردشات اليوم للأحداث المتسارعة التي تعرفها الأراضي المحتلة الفلسطينية، وأيضا هذا الحدث الكبير الذي عشناه مؤخرا ويخص تنظيم المغرب لكأس العالم وكؤوس أخرى. أيضا هناك الإخفاقات المتتالية للأشقاء الجزائريين في كل شيء، ودفعهم بورقة البوليزاريو من أجل خلق بعض الشوشرة على المغرب، نظير ما يحققه المغرب من انتصارات خلال الآونة الأخيرة. إذن تابعت بحال الجميع هذه الأحداث المتسارعة اللي عرفتها الأراضي الفلسطينية، وأود أن أدلي بدلوي أيضا في هذا الموضوع. كاين هناك الكثير من اللغط من الانتقادات على الطريقة ديال التعامل الغزاويين مع الأسرى الإسرائيليين، ويتناسى هؤلاء بأن الإسرائيليين ملي كيطيحوا في يديهم الفلسطينيين أيضا ما تيرحموهمش، ينكلون بالنساء وينكلون بالأطفال وبالشيوخ، ويتعاملون معهم معاملة غير إنسانية. الفلسطينيين والإسرائيليين في حالة حرب، وهذه الحرب يبدو والله أعلم أنها غير مقبلة على نهاية إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. كيف ما قلت بأنه كاين هناك الكثير من الحديث حول هذه الأحداث، ووجهات النظر تختلف، و يعني المتتبع للشأن الفلسطيني يعرف بأن الإسرائيليين يحتلون أراضي الفلسطينيين ويعاملونهم بكثير من الغلظة ومن الاستقواء، ولعل هذه الخروقات التي يعرفها حرم المسجد الأقصى بين الفينة والأخرى، ودخول هؤلاء الرعاوين اللي كيدخلوا يبداو يلعبوا داخل المسجد ويمرحون وكيلعبوا لاستيك، واللي يعني يأتون في الأرض فسادا داخل المسجد الأقصى. أيضا الآلاف المؤلفة من الفلسطينيين اللي هما في سجون الإسرائيليين، الأبناء ديال هاد الأسرى، كاين اللي كبر وما شافش الأب ديالو، كاين اللي الأهل ديالو كلهم ماتوا على يد الإسرائيليين. يعني من الصعب أنك تقنع إنسان اللي وقع تحت سيطرته مجموعة من الإسرائيليين أنه يتعامل معهم باللين والرحمة. إذن هذه حرب، وحتى واحد ما تيرحم الآخر، واللي طاح في يده الآخر ما تيرحموش. النقطة اللي أنا تثير القلق ديالي أو التساؤل ديالي هو أن يعني أولا هذا الهجوم جاء في واحد الفترة للإسرائيليين يعيشون نشوة عيد عندهم، والجنود بطبيعة الحال حتى هما كياخذوا ترخيص باش أنهم يمشيو يدوزوا هذه الأعياد مع العائلات ديالهم. ولكن هذا الفراغ الأمني يعني يطرح أكثر من تساؤل. إسرائيل اللي معروفة بالقوة العسكرية ديالها، يعني ولو أن نشوفوا أن هاد الجنود المنهزمين واللي وقعوا بين يدي الغزاويين، ولكن راه إسرائيل
كتبقى حسب التصنيفات العسكرية من الدول الرائدة في المجال العسكري، والدول القلائل في الشرق الأوسط اللي كتملك يعني أسلحة اللي هي فتاكة. هاد الإحصائيات هذه ماشي إسرائيل اللي كتعطيها الشركات اللي كتنتج الأسلحة، وكتعطيها واحد المنظمات اللي كتتبع التسلح ديال البلدان. إذا بهذا المستوى هذا كامل، ويوقع هذا الغياب الأمني بشكل فاضح بهذه الطريقة هذه، ممكن يعني نمشيو بسذاجة مع أن يعني هذا ذكاء من الناس اللي هجموا، ولكن فينا هما اللي حاضين. ألم يعني واش هم كانوا غائبين ولا تم تغييبهم؟ كنذكروا بأنه خلال الشهور الماضية إسرائيل عرفت احتجاجات اللي هي كبيرة جدا ضد حكومة نتنياهو، ضد وزير العدل على وجه الخصوص. كانت هناك احتجاجات تقريبا في جميع المدن، وكانت احتجاجات اللي هي كبيرة جدا، واللي يعني كادت أن تعصف بحكومة نتنياهو. هذه الحكومة هذه اللي يعني شادة بواحد الخيط رقيق جدا، يعني الوضع ديالها لا يطمئن، وممكن يعني أنها تنهار في أي وقت. واش ما تكونش هذه الحكومة هذه أيضا تيسر الأمور وتسهل الأمور من أجل مخططات في الدماغ ديالها. إذا قبل ساعة من الآن الجزيرة نقلت خبر تحريك الولايات المتحدة الأمريكية لحاملة طائرات في اتجاه إسرائيل. إذا واش ماشي هذا الشيء هو علاش كانت كتقلب إسرائيل؟ هو أنها تأخذ الدعم ديال الولايات المتحدة الأمريكية والدعم ديال مجلس الأمن الدولي باش أنها تدمر قطاع غزة، وباش يبان نتنياهو في صورة الزعيم القوي والموحد لصفوف الإسرائيليين. واش ماشي هذه خطة من عند الحكومة الإسرائيلية باش أنها تأخذ الشرعية في تدبير المرحلة وما تدخلش في النقاش ديال إعادة الانتخابات أو لا إسقاط الحكومة أو شيء من هذا القبيل؟ إذا هذه مجموعة ديال التساؤلات اللي كتطرح، واللي هي تساؤلات مشروعة من حقنا أننا نطرحها، ولعل الأيام المقبلة القادمة هي اللي غادي تجاوبنا على هذه الأسئلة. لأن حنا شفنا كيفاش أن الرئيس الإسرائيلي بادر إلى الاتصال بالرئيس الأمريكي وزعماء كبار ديال الدول الكبرى عبر العالم باش ياخذ من عندهم تصريح بأنه يقود حرب ضد أهل غزة. إذا الحرب يعني كان ممكن يخوضها بدون هذا الإذن هذا، ولكن الآن هو عنده شرعية دولية اللي غادي يفرضها على المعارضة ديالو داخل إسرائيل، ويقول لهم بأن المجتمع الدولي راه معايا كيخول ليا باش أنني نمشي كزعيم ديال إسرائيل نهجم على الفلسطينيين. إذا انتهت المظاهرات اللي كانت كتعرفها الشوارع ديال إسرائيل، انتهت الصراعات السياسية اللي كيعرفها الكنيست الإسرائيلي، وانتهى الخوف ديال نتنياهو من أن الحكومة ديالو تسقط. إذا كيف ما قلت الأيام المقبلة القليلة القادمة غادي تبين لنا ماهية هذه الغيابات الأمنية الكاملة والشاملة ديال السلطات الإسرائيلية من هذه الأماكن اللي دخلوا منها الناس ديال غزة. أيضا كاين مسألة أخرى، أنا سمعت مجموعة ديال العسكريين الإسرائيليين اللي كيتكلموا وفي كل مرة يقحمون إيران في الموضوع. يعني يتكلمون على أن الناس ديال غزة، الناس ديال حماس، هذه الفصائل العسكرية داخل قطاع غزة يستحيل أنها تقوم بعملية من هذا الحجم وبهذه الإمكانيات وبهذه القدرات، وبأنها تطلق 5000 صاروخ في واحد الوقت اللي هو وجيز جدا إن لم تكن قد تلقت الدعم من إيران. إذن إسرائيل أن تسجل الهجوم ديال إيران عليها، أقنعت الولايات المتحدة بالوقوف إلى جانبها، لأن هناك دول تساند قطاع غزة وتساند حركة حماس وكل الجماعات المسلحة داخل القطاع، وبالتالي نتنياهو يمكن هو الرابح الأكبر من هذا الشيء هذا اللي وقع كامل.
اكيد ان الشعور القومي والشعور ديال المقاومه الفلسطينيه يكبر، لان منذ سنه 1973 لم تلحق المقاومه الفلسطينيه هزيمه باسرائيل بهذا الحجم هذا، لم تلحق اضرارا بالاسرائيليين بهذا الحجم هذا، اكثر من 300 قتيل وما يفوق 2000 جريح. يعني هذا الشيء هذا ما عمره كان منذ حرب أكتوبر سنة 1973. لكن الأيام المقبلة القليلة القادمة غادي تبين لنا حقيقة هذا الصراع وحقيقة ما يقع في الأراضي الفلسطينية المحتلة. المغرب وتنفيذا للأوامر الملكية، وزارة الخارجية أمرت الدول العربية أو طلبت من الدول العربية اجتماعا عاجلا على صعيد وزراء الخارجيه من اجل تدارس الوضع. والمغرب يعني دائما يتريث في مثل هذه الامور ولا ينساق وراء ما تقدمه وسائل الاعلام. يعني حتى من بعد الحرب ديال الخليج، الوقت اللي بانت فيه الجزيره وبان الدور الكبير ديال قناه الجزيره امام الاعلام الامريكي، ملي فضحات الكذب والبهتان ديال وسائل الاعلام الامريكيه الكبيره اللي كانت كتقدم واحد الصوره للامريكيين على ان الجنود الامريكيين ينتصرون ويحققون الانتصارات داخل العراق، بينما الجزيره كانت تبين عكس ذلك. اذا الاعلام دائما كيعطيك في الاول واحد الصوره اللي ماشي هي الصوره الحقيقيه على ارض الواقع. اذا قلوبنا مع اهل غزه. الاسرائيليين احتفلوا وسالوا الاحتفالات ديالهم، والان تنشوفوا الاعداد الهائله ديال الجنود اللي كيلتحقوا بالثكنات ديالهم، وهناك اعداد كبيره يتم تحميلها على الطائرات الحربيه. شنو غادي يوقع غدا وبعد غدا وبعدو؟ اهل غزه سوف يدفعون الثمن، ومن بعد غادي نبداو نطلبوا المساعدات ديال الدول العربيه والدول الاسلاميه من اجل محاربه اسرائيل. اذا قلوبنا مع المدنيين في غزة ومع هؤلاء الناس الذين سوف يدفعون ثمن هذا الصراع. وكما قلت الأيام المقبلة القادمة وحدها كفيلة بأن تبين لنا حقيقة ما يجري في الأراضي المحتلة الفلسطينية. إذا المغرب فاز بتنظيم كل شيء. المغرب بفضل حنكة جلالة الملك والدور الكبير اللي كيقوم به فوزي القجع الذي ننتقده دائما، ولكن ملي كيدير شي حاجه مزيانه خاصنا نشهدوا له بها. فوزي القجع دخل يعني في العظام ديال الهياكل الرياضيه سواء على الصعيد الافريقي ولا على الصعيد العالمي. فيما يتعلق بالصعيد العالمي شفنا يعني الرئيس ديال الفيفا كل ساعه وجه للمغرب، يعني داق كسكسو وعجبو، داق الطواجن المغربيه وعجباتو. فالمنتديات العالميه الكبيره اللي نظمها المغرب دائما كان تيكون حاضر. ايضا على الصعيد الافريقي فوزي القجع استطاع باش انه تكون عنده مكانه داخل الهيئات الكبرى المنظمه لبطوله كاس افريقيا، وبالتالي فهذه الحكمه وهذه السياسه الحكيمه والرشيده لجلاله الملك يفعلها فوزي القجع على ارض الواقع، واليوم قد اتت اكلها واثمرت، والمغرب فاز بتنظيم العديد 3 ديال الكؤوس اللي هي من الحجم الكبير، ولعل اكبرها سيكون هو شرف تنظيم كاس العالم. اذا المغرب يحقق الانتصارات، ينظم منتديات دوليه. هذا الاسبوع غادي يتم تنظيم اللقاء السنوي لصندوق النقد الدولي في مراكش، ولك أن تتدبر الأمر أن من بعد أسابيع قليلة من حدوث زلزال، ومع ذلك صندوق النقد الدولي جاي للمنطقة اللي ضرب فيها الزلزال ألا وهي مدينة مراكش، ويصر على الحضور إلى هذه المدينة لأنه عارف الإمكانيات ديال المغرب في تنظيم التظاهرات الدولية، وعارف بأن المغرب قادر باش أنه ينظم هذا اللقاء هذا، واللقاء يدوز في احسن الظروف. شفنا صور جميله جدا لاداره الامن الوطني والاعداد الهائله ديال الموظفين ديال الاطر ديال الاداره ديال
رجال الامن المتواجدين في كل مكان بالعربات الانيقه ديالهم، بالخياله اللي كيحضروا بالخيول الجميله والانيقه ديالهم ايضا، سواء النساء ولا الرجال ديال الامن بهذه البدل اللي هي بدل جميله وعطات واحد الصوره رائعه ديال اداره الامن الوطني. اذا الجانب الامني حاضر وبشكل كبير، وكيعطي واحد الصوره مشرفه على المغرب، وكيزرع الامن في النفوس ديال الناس اللي غادي يجيو ينتقلوا للمغرب من اجل المشاركه في هذه التظاهرات الدوليه. وهذا الشيء هذا تهيئنا لتنظيم كاس العالم، وتهيئ العالم للتعرف اكثر على المغرب ومعرفه مدى نجاعه المغرب في تنظيم مثل هذه التظاهرات الدوليه. كنقرا في مجموعه ديال يعني الصفحات او بعض المواقع حديث عن تحرك في الاقاليم الجنوبيه المغربيه ديال وحدات عسكريه مغربيه، وتنظن بان هذا شيء عادي جدا، وهذا امر عادي جدا، لان العدد ديال الناس اللي هم يشرفون على تسيير شؤون الجزائر لم يستسيغوا هذا الامر، ان المغرب يحظى بشرف تنظيم كاس افريقيا، ومن بعد اسبوع ولا اسبوعين يتعطاه شرف تنظيم ايضا كاس العالم، بينما هما ما نظموا حتى شي حاجه، ما فازوا حتى بشي حاجه، ما داروا حتى شي حاجه. فهاد الناس هادو على لسان وسائل الاعلام ديالهم وعلى لسان هذه الصحافه التي تمثل الجهه الحاكمه في الجزائر، يعني تعبر عن واحد الحاله ديال الغضب، واحد الحاله ديال القلق المتزايد ديال هاد الناس هادو. ولعلهم الان غادي يبداو يفكروا فاش انهم يخلقوا بعض البلبله وبعض المناوشات للمغرب من اجل اعطاء واحد الصوره ديال انه المغرب يعيش حاله عدم الاستقرار بسبب حرب مع البوليزاريو او مناوشات مع البوليزاريو، ولكن المغرب اكبر من الانجرار وراء هذه الامور. اذا كانت هناك شي تحركات، وكانت هذه التحركات فعلا صحيحه وحقيقيه، فهي تحركات استباقيه، والمغرب دائما يعمد الى هذا الاسلوب الاستباقي من اجل الحد من فعاليه العدو او فعاليه كل الامور الخبيثه التي يضمرها الاشرار للمغرب. اذا المغرب على بال، احنا تنشوفوا شنو وقع في اسرائيل، يعني الكاميرات ما نفعاتش، الاقمار الاصطناعيه ما نفعاتش، القبه الحديديه ما شافتش الناس اللي جايين داخلين عبر هذه البالونات. اذا الوسائل التقنيه والالكترونيه لم تثبت نجاعتها امام الوسائل البشريه. احنا عندنا كحل الراس، ما عندنا رادارات، ما عندنا كاميرات، عندنا داك الشيء، ولكن المغرب يعتمد اكثر على اسود الراس، على المواطن المغربي اللي قلبوا على بلاده، اللي قلبوا على المغرب، واي حاجه تيشوفها ماشي هي هذيك تيبلغ عليها ويتم اتخاذ الاجراءات اللازمه بطريقه تحسبيه واستباقيه قبل وقوع ما لا تحمد عقباه. اذا هذه المناوشات هي شيء طبيعي جدا، هذه الحركات الصبيانيه ديال بوليزاريو هي شيء عادي جدا. بوليزاريو الله يكون لهم في العوان، الله يشوف من حالهم الوضع اللي كيعيشوه، لا يشرف في هذه المخيمات وهذه الظروف القاسيه، ولكن اللوم على من يحركونهم ومن يستغلونهم ومن يستعملونهم من اجل خلق هذه الشوشره وهذه البلبله على المغرب. لكن المغاربه ايضا كما قلت لكم على شاكله النظام المغربي ولاو مشبعين بواحد الثقه في النفس وبواحد الروح ديال العمل والنظر الى المستقبل. اما هذه المناوشات والتخربيق هذا بحال يعني ثوره صندالستان، غادي نخليوهم حتى يجي الوقت المناسب ديالهم، وغادي يتم يعني طردهم شر طرداه من المكان. اذا المغاربه ما عليهم الا التركيز على بناء مغرب الغد، ما عليهم الا التركيز على التهيئ او تهيئ الاجواء المناسبه لاحتضان كل هذه التظاهرات الدوليه، وما عليهم الا التفاؤل بمستقبل الافضل، ولن يكون ان شاء الله المغرب الا افضل في مستقبله، وسيكون له مستقبلا خير من حاضره. كان معكم عبد الرحمن عذراوي في هذه المساهمه الخفيفه الظريفه. دمتم في رعايه الله، الى اللقاء.